صديق الحاسوب، حاسوب زين لي بيتي، يرشدني يحفظ لي وقتي، ينقلني نحو البلدان، يدخلني جسم الإنسان، يقرأ لي قصص الأجداد، صفحات تحكي الأمجاد، يفتح لي باب المستقبل، لأصير مجدا لا يغفل، لا ينسى شيئا لا يسهو، في العلم يجد ولا يلهو، ولأني طفلا موهوب، سأظل صديق الحاسوب. حاسوب زين لي بيتي، يرشدني يحفظ لي وقتي، ينقلني نحو البلدان، يدخلني جسم الإنسان، يقرأ لي قصص الأجداد، صفحات تحكي الأمجاد، يفتح لي باب المستقبل، لأصير مجدا لا يغفل، لا ينسى شيئا لا يسهو، في العلم يجد ولا يلهو، ولأني طفلا موهوب، سأظل صديق الحاسوب. حاسوب زين لي بيتي، يرشدني يحفظ لي وقتي، ينقلني نحو البلدان، يدخلني جسم الإنسان، يقرأ لي قصص الأجداد، صفحات تحكي الأمجاد، يفتح لي باب المستقبل، لأصير مجدا لا يغفل، لا ينسى شيئا لا يسهو، في العلم يجد ولا يلهو، ولأني طفلا موهوب، سأظل صديق الحاسوب. حاسوب زين لي بيتي، يرشدني يحفظ لي وقتي، ينقلني نحو البلدان، يدخلني جسم الإنسان، يقرأ لي قصص الأجداد، صفحات تحكي الأمجاد، يفتح لي باب المستقبل، لأصير مجدا لا يغفل، لا ينسى شيئا لا يسهو، في العلم يجد ولا يلهو، ولأني طفلا موهوب، سأظل صديق الحاسوب. حاسوب زين لي بيتي، يرشدني يحفظ لي وقتي، ينقلني نحو البلدان، يدخلني جسم الإنسان، يقرأ لي قصص الأجداد، صفحات تحكي الأمجاد، يفتح لي باب المستقبل، لأصير مجدا لا يغفل، لا ينسى شيئا لا يسهو، في العلم يجد ولا يلهو، ولأني طفلا موهوب، سأظل صديق الحاسوب. حاسوب زين لي بيتي، يرشدني يحفظ لي وقتي، ينقلني نحو البلدان، يدخلني جسم الإنسان، يقرأ لي قصص الأجداد، صفحات تحكي الأمجاد، يفتح لي باب المستقبل، لأصير مجدا لا يغفل، لا ينسى شيئا لا يسهو، في العلم يجد ولا يلهو، ولأني طفلا موهوب، سأظل صديق الحاسوب. حاسوب زين لي بيتي، يرشدني يحفظ لي وقتي، ينقلني نحو البلدان، يدخلني جسم الإنسان، يقرأ لي قصص الأجداد، صفحات تحكي الأمجاد، يفتح لي باب المستقبل، لأصير مجدا لا يغفل، لا ينسى شيئا لا يسهو، في العلم يجد ولا يلهو، ولأني طفلا موهوب، سأظل صديق الحاسوب. حاسوب زين لي بيتي،
يرشدني يحفظ لي وقتي ينقلني نحو البلدان يدخلني جسم الإنسان يقرأ لي قصص الأجداد صفحات تحكي الأمجاد يفتح لي باب المستقبل لأصير مجدا لا يغفل لا ينسى شيئا لا يسهو في العلم يجد ولا يلهو ولأني طفلا موهوب سأظل صديق الحاسوب حاسوب زين لي بيتي يرشدني يحفظ لي وقتي ينقلني نحو البلدان يدخلني جسم الإنسان يقرأ لي قصص الأجداد صفحات تحكي الأمجاد يفتح لي باب المستقبل لأصير مجدا لا يغفل لا ينسى شيئا لا يسهو في العلم يجد ولا يلهو ولأني طفلا موهوب سأظل صديق الحاسوب حاسوب زين لي بيتي يرشدني يحفظ لي وقتي ينقلني نحو البلدان يدخلني جسم الإنسان يقرأ لي قصص الأجداد صفحات تحكي الأمجاد يفتح لي باب المستقبل لأصير مجدا لا يغفل لا ينسى شيئا لا يسهو في العلم يجد ولا يلهو ولأني طفلا موهوب سأظل صديق الحاسوب حاسوب زين لي بيتي يرشدني يحفظ لي وقتي ينقلني نحو البلدان يدخلني جسم الإنسان يقرأ لي قصص الأجداد صفحات تحكي الأمجاد يفتح لي باب المستقبل لأصير مجدا لا يغفل لا ينسى شيئا لا يسهو في العلم يجد ولا يلهو ولأني طفلا موهوب سأظل صديق الحاسوب حاسوب زين لي بيتي يرشدني يحفظ لي وقتي ينقلني نحو البلدان يدخلني جسم الإنسان يقرأ لي قصص الأجداد صفحات تحكي الأمجاد يفتح لي باب المستقبل لأصير مجدا لا يغفل لا ينسى شيئا لا يسهو في العلم يجد ولا يلهو ولأني طفلا موهوب سأظل صديق الحاسوب حاسوب زين لي بيتي يرشدني يحفظ لي وقتي ينقلني نحو البلدان يدخلني جسم الإنسان يقرأ لي قصص الأجداد صفحات تحكي الأمجاد يفتح لي باب المستقبل لأصير مجدا لا يغفل لا ينسى شيئا لا يسهو في العلم يجد ولا يلهو ولأني طفلا موهوب سأظل صديق الحاسوب حاسوب زين لي بيتي يرشدني يحفظ لي وقتي ينقلني نحو البلدان يدخلني جسم الإنسان يقرأ لي قصص الأجداد صفحات تحكي الأمجاد يفتح لي باب المستقبل لأصير مجدا لا يغفل لا ينسى شيئا لا يسهو في العلم يجد ولا يلهو ولأني طفلا موهوب سأظل صديق الحاسوب
حاسوب زين لي بيتي يرشدني يحفظ لي وقتي ينقلني نحو البلدان يدخلني جسم الإنسان يقرأ لي قصص الأجداد صفحات تحكي الأمجاد يفتح لي باب المستقبل لأصير مجدا لا يغفل لا ينسى شيئا لا يسهو في العلم يجد ولا يلهو ولأني طفلا موهوب سأظل صديق الحاسوب حاسوب زين لي بيتي يرشدني يحفظ لي وقتي ينقلني نحو البلدان يدخلني جسم الإنسان يقرأ لي قصص الأجداد صفحات تحكي الأمجاد يفتح لي باب المستقبل لأصير مجدا لا يغفل لا ينسى شيئا لا يسهو في العلم يجد ولا يلهو ولأني طفلا موهوب سأظل صديق الحاسوب حاسوب زين لي بيتي يرشدني يحفظ لي وقتي ينقلني نحو البلدان يدخلني جسم الإنسان يقرأ لي قصص الأجداد صفحات تحكي الأمجاد يفتح لي باب المستقبل لأصير مجدا لا يغفل لا ينسى شيئا لا يسهو في العلم يجد ولا يلهو ولأني طفلا موهوب سأظل صديق الحاسوب حاسوب زين لي بيتي يرشدني يحفظ لي وقتي ينقلني نحو البلدان يدخلني جسم الإنسان يقرأ لي قصص الأجداد صفحات تحكي الأمجاد يفتح لي باب المستقبل لأصير مجدا لا يغفل لا ينسى شيئا لا يسهو في العلم يجد ولا يلهو ولأني طفلا موهوب سأظل صديق الحاسوب حاسوب زين لي بيتي يرشدني يحفظ لي وقتي ينقلني نحو البلدان يدخلني جسم الإنسان يقرأ لي قصص الأجداد صفحات تحكي الأمجاد يفتح لي باب المستقبل لأصير مجدا لا يغفل لا ينسى شيئا لا يسهو في العلم يجد ولا يلهو ولأني طفلا موهوب سأظل صديق الحاسوب حاسوب زين لي بيتي يرشدني يحفظ لي وقتي ينقلني نحو البلدان يدخلني جسم الإنسان يقرأ لي قصص الأجداد صفحات تحكي الأمجاد يفتح لي باب المستقبل لأصير مجدا لا يغفل لا ينسى شيئا لا يسهو في العلم يجد ولا يلهو ولأني طفلا موهوب سأظل صديق الحاسوب